خال ماخذ زوين يعتذرون من السيد. السيد يحترمنا، احنا رايحين، انا خالك ورايح له، انت شو لك علاقة؟ بس امشي. عم السيد ما يحترمني. مولا بس امشي هسه، انت مالك عرض بالسيد، اطلع. مسؤوليته؟ انا اتفاهم ويا السيد بمسؤوليته، اطلع اطلع. بدون عصبية خالي، بدون عصبية. عمي خل نروح للسيد. انت روح اعتذر مني، انا ما اروح. عمي امشي وياي، انا وياك، مالك ما يحترم السيد بكيفه، غير هذا العقال اليوم العب على السيد. نروح مالك علاقة معود، امشي مالك علاقة. يعني مخابره؟ اي مالك علاقة، بس امشي، بس باوع احنا رايحين، مو تفشلني ويا السيد. يحترمك؟ اي انا مالك علاقة، انا رايح للسيد، مو بكيف السيد، مو بكيف السيد، بس امشي صعدوا للسيارة يا معودين. بس على كيفك خاله، على كيفك. صعد خاله يا معود، صعد صعد. هسه وصلنا بيت السيد، يلا دقوا الباب. راح نعتذر من السيد. يلا يا الله يا الله، بدون حكي زيوني ما عليك. دق الباب خاله، حيل دق الباب. مولاي سيد. خاله متاكد انت سيد؟ ماكو شيء. متاكد؟ اي. هي شنو هي؟ قراءة علي. الله. دق الباب، دق الباب، والله زحمة فشلتونا قدام المحل. يا الله دق الباب حيل خالي. ياهو شوف شلون حبينا، هلا بالترحيب مولاي. ولك اهلا، ولك اهلا. الله جابكم، الله جابكم. تعال جبان ولا قربانه؟ انت جاي تصور. تعال روح انت، انا خالهم سيد. روح انت، سيد انا جايك مولاي. صلى على محمد سيد، سيد صلى على محمد سيد. سيد صلى على محمد، والله زحمة سيد. الوادم التمت، شوف صار الوادم. انا من هارة شك ثوبي على كيفك. انتم جايين شنو جاي؟ سيد على كيفك. زحمة هذا خالهم، زحمة خالهم جاي، خالهم زحمة سيد. تعال يمي، تعال تعال. نواف الله يساعدك. عفو عليك سيد. جواك الله محمد، انا ما اجي عليك. جواك الله. شلون هيك تسوي؟ لا هسه مولاي، لا قصرت. انا جبت، عفو عليك سيد. سيد انا جبت جايب لي هذا المهبول، انا جايبه عشق شيخ المهبول، قلبي يوجع. هسه من كض العقال والعب على ظهرك احد يروح سيد. هاي فوقها النوم، فوقها. صلى على محمد. يلا يلا جايب لي انا مسودن. يلا انا اجيك، انا ما اجيب اهلي وجه شقه بالنصاد. بس بقى ابسطك تريد سيد. ابو علي انا صار الصبي، هي صار الصبي من اقول مسودن. لا سيد، لا زحمة خالهم سيد. في شيء سيد روح زلمة كبير، روح يلا روح، جزاك الله الف خير. يلا روح يلا. شاتي البيت تقتل وما تي. امشي يا سيد. ها صلى على محمد، صلى على محمد. يلا بحطوني والله عليك، والله خير تخير كلاوات يا حبيبي. بهدلت. صلى على محمد، صلى على محمد. تعب الخال فحط. احترمني السيد، يحترمني السيد. ها شلون احترمك السيد؟ والله ولا خابرته وقال تعالوا هلا بكم خالي. ايه هي بك ايش تسوي بينا؟ عبالي خير صدق الميدان، وانا بصوت، انا صوت بالقران. السيد ولا اعتذر من السيد، والسيد شفته طلع له وشحتنا بتوثيه بسيطة. سيد ولا يصير خير، بعد ارد اشوف يا اللي يعتذر منه وبسيطة. خدمتك خالي وما جايب وياي عود خاله، انا جايب خاله واعتذر بسيطة. اول واحد اعتذر منه بس بسيطة سيد منه، وهيك انا لك خالي يوصل بيتك وانا له توصل لو ما توصل. حيدر اخوي يقول لي السيد جايك وجايب توثيتك، يقول لي علسني. قلت له حيدر بس علسي بس ما. وين هو؟ عمي هسه انت انا رجال بسودة تسلم شايف حالك حال. اجى السيد بقى، طبق السيد بس بقى. او شنو جاي يريد يعلسونه اليه وحتى يقتلني. ابوي تعال محضرها. ست شباك بسيطة سيدنا، انا لك يصير خير. هلا هلا بس شوف ايش راح اسوي لكم بس بابا. وين بس وين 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 يمين ما خلي صور قل له سيد راح اصورك، راح اخليه يطلع من ورا المطبخ. شو اسمه راح خليه يطلع بس. وقف حيدر. لا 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 ما لك لا بس هاك قل له سيد راح اصورك، يلا جاي يصور. روح روح قل له سيد راح اصورك، راح يجي قل له انتبه. ولك هذا شك بيه ما ادري بيه بينا. خربت الخوه. حيدر ابا كافر تعال سوي لي طريق، اريد ابا صادق. سيد ناس نايمين، سيد ناس نايمين. راح اصرخ. طب جوا بالكي يطلع لك. طب تعال صح لي ابا صادق. طب حيدر يعني سيد هو مو جيتي. جيب العطر. بس خلنا كان شعلي. انا شعلي حيدر ورمت. تعال شوف طب التصوير، تعال شوف. انا شعلي. سيد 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 جباني. طلع جبان. زوي جاك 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 جاك. يلا يلا ما تفشخه. اقضيت زعل قبرك ما قضيته. زعل قبرك ما قضيته. سيد طلعت هم تخاف. سيد طلعت هم جبان تخاف مع احتراماتك. اللي يشوفه يعوفه يقول على طلع كأنه جامبو جبار. يا ابو وين على زخوب عطر على على مود عطر. جرش علي والعلاسه مالتي والعلاسه. يابا دو علي. يا ابو الحسين. سيد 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 وين طاب وانت جوا؟ نايمين؟ ها؟ طلعوا لي اباك معكم. انا راح السودة تعبت. جيب لي اياه وينها؟ انا شعلي. انا شعلي سيد تروح ترجع لي. انا شعلي والله العظيم ما عالسك. وين علسته؟ سيد انا مريض مريض سيد مريض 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 والعباس مريض مريض. سيد لا سيد احنا اخوان ما بيناتنا عمام وهاي. سيد يعني انا احترمك واحبك حالك حال زوين هذا اللي مسوده. انت هم من الارعن، عائلة كلكم مخابير. السودنتوني. اي جيب العطر. وانا انت ايش قلت لي؟ انت ايش قلت لي؟ ابا كافل. قلت لي دخلني للبيت على زوين وانا على لك زوين. ايش سويت؟ سيد مع الاسف عليك حالك حال زوين، بس سيد ما شاء الله طن بوسه. ما شاء الله ما شاء الله. شنو هاي؟ شو مسوي بيه؟ الحسين اجيب اهلي. انا بوحدي ما اقدر يا اخي. انا مسودن. الله وبالله انه مجنون امعط مجنون اشمط مجنون. رحيم لا تضحك، لا افلش في وجهك هسه. خوش سيد بس اهدى اهدى. قلت لك لا تحكي. معصب صعدت براسي، اجيب اهلي واجيب ناس خيره وشرم شرم. هذا زين المخبر. كفو والله منك. اسمعني زين، اسمعني. خوش بالعباس وحش هذا الزلمة، كسر الخشبة يقدر لي. ايه وكفو منك سيد. جاي طقطق هسه شد على راسه. شلون طقت ما تشوف. فشخته تفش كسرها، تكسر على راسه زوين. خليني اسولف لك السالفة، انت ما تدري كنت نايم. ايه حيدر على شلياه ولقيته نايم وهيك نايم. ايه لا هسه هسه راح اشوف ستوريات زوين، شوف ستوريات زوين. صورك ايه؟ لا شا كذب. لا ليش سيد؟ شنو هالكتاب؟ امشي روح انت. تش علي سيد انا راح اعلس لك زوين، راح اعلس لك زوين، اعلس لك اجيبه يمك. هم يعني شلون هذا الزلمة؟ اريد عطر، خذ من عندي عطر. خوش خذ من عندي عطر. خوش علي انا اذا بعد يومين السوداء قمت اعصابك سيد، بس اعصابك في الدور. مو خوفا اعصابك اهدى احتراما لكم. ابا كافل ليش ايش تسوي ابا كافل؟ والنعم. لا يا اخوي ما اريد اذبح، بس شوية خلي يكفوني. ترى ابا كافل اريد اروح للدوام، تقدر اروح لك. شو تريد؟ مصارف يعني دوام كراوي. اعطيك هسه 25. انطيني 25 شوف يا ما ارسلك. تاخذها وتروح. انا اخذها. انت فقريات سيد، امانه لله. فقريات ما تفيد نفسي زويه. ولا طلع زوين بجلسة جني. روح شوف الستوري، روح شوف الستوريات زوين مجنسه. سيد جنس شايفينكم. لا لا سيد هذا لا لا. بعد منك كلها شافطين. بعد منك كلها شافطين. سيد سيد او علي ساسو. سيد نتفق انا وياك، اعطيني كراوي، ايش تريد نعطيك؟ علي تاكسي؟ انا تدري بيها كذب؟ ها؟ تدري الله وديك سيد. والديك يلا ارسل. هسه راح اجيب لك واجيب اقول له سيد راح. الله يا سيد. امشي بال 25. ما اقدر. يوم السيد ما يروح، يوم السيد للصبح باقي هنا. سيد ولاء. والديك يلا ارسل. سيد واجيب اقول له سيد راح. امشي بال 25. هذا الله يكفينا الصبح.